ها نسيتوني؟ هاي يبا شي اكيد المتحدث والمتكلم عمكم وحش كربلاء النسخة الاصلية، يعني المعتزل. ايه طبعا صدرتني مال صدار يعني صداركم. يبا نقول تم تسليم لقب جوكر زلزال كربلاء الى ضلع واخوي زيودي جرح بن كربلاء ضلع وابن امي، واللي عنده شيء ويا هذا الاسم او يدخل الاسم وما اعرف شنو خليج يواجهني اني وحش كربلاء النسخة الاصلية صداركم. يلا يبا واحد بنوم الشغلة قبل لا اروح، لا حد يقمز وراي ويقول وحش كربلاء معتزل ويرفع خطابات، يرفع خطابات عادي وما بخلى على شيء للضلع، واي شخص عنده مشكلة ويا هذا الاسم خلي يجينا انا وحش كربلاء النسخة الاصلية. اوكي حبايب قلبي، يلا بعد انا خطاوي. يلا يبا شيك وعمكم وحش كربلاء كان هنا. يلا يبي حيوانات.